خلونا اول شيء، عرفتوا، مشان ما ينزل الاكل ثقيل على المعدة. شو بنعمل سيد راسي؟ وهي مفتوحة جدي، افتح لا، ما لا، جيب كبيت. صحون. هي الشوربة تبعه، هي شوربة اللحم، بسم الله. كثير طيبة على فكرة هاي الشوربة، وكثير مفيدة. هي شوربة عدس مع بمية اللحوم. شوربة عدس؟ هي مو شوربة عدس. لا، في طعمة عدس والله ما عن جد؟ ايه، طلع هيك عصرة حامض، عرفتي شلون؟ بما انك حامل. okay، بما انك حامل، مزبوط؟ ايه، في طعمة عدس. شو شايفتيني ما بستطعم؟ لا يا عمري، مو هيك. كثير بحب الرز. حطي لي عصرة حامض طيبة، مع اني ماني من نوع الحامض، بحب الحامض حمضت كثير. يلا ما على. بس طيبة. Thank you so. على عيني. جبتوا لي stand small. يلا stand small. وينه؟ مشان بدي اخذ لهم هيك، زمان ما هبشنا ونبشنا انا وهن. جد من زمان. ما اشتقتوا؟ والله ذبحنا المونجارو انا وانت. المشكلة في عالم تاكل معي انا مشتهي وبتفتح نفسه بس شوفوني عم باكل، ما لهم شهية يا حرام. حياتي، طلع على المكتب شيء يا عمري؟ لا، ما طلعت شيء على المكتب انا. شايفين مين اخركم على الاكل؟ منوش، منوش اخرت. ايوه، شايفين لي هال view؟ شو رايكم بهال والله بعد زمان. ثواني، ما بمشي الحال هيك. ما في شيء، ما في شيء ضايقنا أكثر. عن جد، خذ خذ خذ. شو في؟ حبيبي بس. رعبتيني، خلص زفرت، مشي الحال. ها يا ويلي يا ويلي انا. ولك الضلوع. صحتين. الضلوع عم تنزل لحاله اللحم يا اخي، يا اخي، شو عامل معكم هذا اللحم لحتى هيك عم يعذبوا العظام كله؟ شو عامل لكم هالخروف المسكين؟ والله نكش عظامي. برتبة يا اختي. هلا تاتا، هلا هلا. يا ويلي يا ويلي انا، بس هذا دهن والله ليقتلني انا مع عملي. يعني ما تاكل دهن. بدي اكل. ايه، خبز. الخبز وينه هي؟ يا انت ما تاكل خبز. والله ما فيني. اعطيني انا باكل عنه. هذا الخبز، الخبز اليمني. حطه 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 هيك. فهمتوا شلون؟ هلا هو بيكون محمص، بس لانه غطوه عادي. لا، ما بحب كثير حبة البركة مع الشوربة، اوه. بدي اكل بس لقمة، بس لقمة واحدة بس، بس لقمة، لقمة واحدة بس، الله يخليكم. بسم الله الرحمن لك ما حطينا دقوس، شو بني مستعجل؟ يلا هاي. يا اني دخل مستعجل هيك شو. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه ايوه. حمض. هو في الاخضر وين؟ بعت لي من الاخضر؟ لا، ما بعت، ما بعت. لا، بس الاحمر. بس الاحمر. ماشي. ايه. ماشي. ايه. وين هي؟ عن جد كثير طيبة الشوربة. يا ويلي يا ويلي انا. شو رايكم امكس لكم شيء من الكتف وشيء من، ايوه هيك. ان شاء الله مطرح ما يسري يمري بقلب كل واحد يظلم الناس بيهري. بسم الله. يلا. شلون؟ ما اكلت هذا الرز، اول مرة بدي ادوق منه. بحب الضلع. انت تعي تعي، انت الضلع ما ينشلع، امسكي. الرز فيه طيب. بصحة. ما معوش طيب. بدي اهرب من الدهن انا. اذا بشوف الدهن راح اكل. شيلوا الاكل، شيلوا. مين اجى؟ انا طلبت اغراض. مين اجى؟ لا لا، thank you. انا مالي هون، ها بابا. ماني. Outside، okay. ماني ماني. لا لا لا. Okay. انا اعطيه اعطيه 50. مين اعطيته 50؟ رجع. يعني ما حدا دليفري، متاكدة؟ Okay, thank you so. بابا outside، okay okay. ماما، امسكي لي قطعة اللحم، شوفي الخبز لشو. يلا مع خبزة، مع رز قصدي. يعني انا مندمج هلا، ماني فاضي. الله الله، حياتي كلي دهن، انت ما بتسمني. عم باكل. خذي كل ضلوع. اللحم. لا، فيهم ده، فيه لحم بس فيه دهن. هلا انا كمان ده لهالدرجة ما فيني اكل خلاص، ما بحب. الضلع بيجي فيه دهن بصراحة. خاصة هي ما بتتاكل. هذه مو دهن، هي جلدة. بدك دهن هذه يعتبر. لك شو؟ هاي الجلدة شيليها هاي. فكرت عم تحكي على الدهن انا. فريزر. يا ويلي. حبة البركة نزلت بالهي. كأني شبعت، ما بدي اشبع. بعد لي هيك. ما بدي اشبع، احس حالي شبعت. مونجارو يا الله. بدي اكل. الله يفتح لي. بدي اكل. ده كثير طيب. مو حد. مو حلو. نحكي. هذا اكله كثير طيب. ماما. وملك تفتح المندي. ازازتك. لا تفتح لها ريتشو. عادي عادي حماتي. ما بدك لبن. باكل بس بدي بفتح، مو مشكلة. هي لك. كلوا انتم، كلوا كلوا مني، مالي هون انا. هات هات. ريتشو مو هون. يا رز كثير طيب مع زبيب. ما في خيار، في جزر ماما. خيار. انا لا ما شبعت، حتى لو شبعت فانا ما شبعت. تفضل.